الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون
أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم لا تهلكنا بغضبك وعافنا قبل ذلك. اللهم لا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك عند تلاوة القرآن عند تلاوة القرآن يا حي يا قيوم يا رحمن يا حنان يا ديان يا رحمن يا رحيم
يا كريم يا رحيم يا عظيم يا شكور يا علي يا عظيم يا علي يا عظيم يا باسط يا رافع يا معز يا مكيد يا مكيد يا حسيب يا الله يا أرحم الراحمين يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا يا قابل التوب تقبل توبتنا يا قابل التوب تقبل توبتنا يا قابل التوب تقبل توبتنا يا ذا المن والإحسان يا ذا المن والإحسان يا حنان يا منان يا رحمن يا رحمن يا رحمن ارحمنا ولوالدينا ارحمنا ولوالدينا ارحمنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم ارفع درجاتنا ودرجاتهم اللهم ارفع درجاتنا ودرجاتهم بتلاوة القرآن بتلاوة القرآن رب زدنا علما رب زدنا علما اللهم لا اللهم يا غافر الذنوب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم المنافقين اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد اللهم إنا نعوذ بك من الساخطين اللهم اجعلنا من الشاكرين واجعلنا من الصابرين واجعلنا من القانتين واجعلنا من المنفقين واجعلنا من الصادقين اللهم اجعلنا من المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف أولادنا وأزواجنا اشف كل مريض ومريضة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشفنا بتلاوة القرآن اللهم ارزقنا اللهم أعزنا اللهم اشفنا
اللهم قونا وقو قلوبنا وأجسامنا وأبداننا بتلاوة القرآن. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا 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 إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تقبل منا دعاءنا، نحن نحتاج إلى رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان، وفي فلسطين وفي كشمير وفي فلسطين وفي فلسطين وفي الشام وفي فلسطين وفي الشام وفي كل مكان. يا قوي يا عزيز انصر إخواننا المسلمين وانصرهم نصرا عزيزا وانصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم بروح القدس وبجنود الملائكة. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسولك، وشدد شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله على النبي وآله وأصحابه وأهل بيته